في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب. كثير من الناس يحب أن يختم القرآن أكثر من مرة، وخاصة في رمضان تجد الناس ما شاء الله يتسابقون على الختمات مرة ومرتين وثلاث في شهر رمضان فقط، وهذا شيء عظيم. ولكن عند قراءتنا للقرآن وحين نتدبر القرآن يجب علينا أن نقف عند معاني جميلة، معاني مفيدة. لا يكون همنا الحزب متى أخلصه أو الجزء متى أخلصه، لا، خلي يكون المعنى صحيح عشان أبدأ في اليوم الآخر أو بعد ساعة عندما أريد أن أقرأ أبدأ بداية صحيحة. بعض الناس، أنا أضرب لك مثال، في سورة آل عمران الله سبحانه وتعالى يقول: ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي، أهل الإيمان ينادون ويدعون الله سبحانه وتعالى ويطلبون من الله سبحانه وتعالى. ثم آخر شيء قالوا: ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سكر المصحف، يوم الثاني قرأ: فاستجاب لهم ربهم. أنت قطعت المعنى، الحين هم دعوا يريدون استجابة الله سبحانه وتعالى. عندما تقرأ اقرأ حتى تكمل المعنى. هذا الشيء بإذن الله يا أحبابنا يعينكم على التدبر. الآن احنا نختم القرآن، افهم مني هذا الكلام وبإذن الله راح تشوف التدبر عندك شيء عظيم. الأمر الآخر والمهم، بعض الناس عندما يقرأ القرآن يقرأ باستعجال ولا يعي نفسه أنه يقف عند وقف يخل بمعنى، وعند علماء التجويد يسمى هذا الشيء بالوقف القبيح. شوفوا هذه الكلمة الصعبة، ليش قبيح؟ لأنه ممكن يقف وقفا يخل بمعنى يمكن يوصله حتى إلى الشرك، أو يقبح معنى جميل وهو لا يعلم. الله سبحانه وتعالى، أنا أضرب لك مثال، يقول الله سبحانه وتعالى في سورة أرأيت الذي يكذب بالدين الماعون، يقول: فويل للمصلين. تخيل واحد يقف يقول فويل للمصلين، فويل للمصلين. المصلي الله سبحانه وتعالى يعطيه من الحسنات والأجور ويرفع قدره، كيف يقول كلمة فويل للمصلين؟ إذا أردت أن تتدبر وأن تعي معنى الوقف تقول فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون، الذين سهوا عن الصلاة وغفلوا عن الصلاة. الله سبحانه وتعالى في سورة إبراهيم يقول: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. يأتي واحد يقرأ وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم ويقف. كيف يزيد الله سبحانه وتعالى للمؤمن وأيضا يزيد للكافر؟ هذا الوقف يسمى بالوقف القبيح. أما الوقف الجميل الرائع اللي يعينك على التدبر بشكل صحيح ومميز، مثلا أنا أضرب لك مثال، الله سبحانه وتعالى يقول: لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، تقلب الذين كفروا في البلاد متاع. شوف هذا الوقف يجمل المعنى ويزيد من المعنى، حتى اللي يصلي وراك لو كنت إمام يفهم المعنى بشكل جميل. والله يا إخواني من قلبي أقولها لكم أنها تعينكم بإذن الله على تدبر كلام الله سبحانه وتعالى وتأمل كلام الرب عز وجل. وسنكمل بإذن الله مع بعض هذه الأسباب اللي راح تعيننا وإياكم على تدبر هذا الكلام العظيم. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب، درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب. ولحفظ آيات الكتاب. وصلت إلى منطقة تانغرانغ في أندونيسيا لزيارة معهد قرآني، دار قرآنية، ولكنني تفاجأت
أن هذه ليست دار قرآنية ولا معهدا قرآنيا، اللي زرته هو منتجع قرآني جميل صعب وصفه. واللي شدني أكثر أن صاحب هذا المنتجع القرآني شخصيته حبيبة راقية متواضعة، فعلا اللي يجلس معاه ما يمل منه. وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. شيخ يوسف يا مبروك نعم. الحبيب الغالي. هو سبحانه. أول شيء شكرا على وقتك شيخي. نعم. أنا أعرف أن وقتك ثمين ووقتك يعني مليان كله مع كتاب الله سبحانه وتعالى اللهم وخدمة صل هذا على القرآن. محمد. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظك، وأنا مستمتع جدا أنني معك في هذا اللقاء. الله أكبر. هذا المعهد من بركة الله. الله يبارك فيكم، الله يبارك فيكم شيخنا. كيف حالكم؟ الحمد الله لله يبارك فيك. طيبين الحمد لله. شيخنا حدثني شيخ يوسف، يعني أنا سمعت عن قصتك الكثير ولكن أريد قصة الشيخ يوسف وبدايته مع مباشرة. كتاب الله سبحانه وتعالى. مع مباشرة القرآن. من لساني ها؟ أريد بداية الشيخ يوسف مع القرآن. نعم. أولا بدأت حفظ القرآن نعم. لما كنت في سجن. كنت مسجون. أنا في سجن. نعم. في سنة 99. نعم. 98. نعم. دخلت هناك وجلست هناك 4 أشهر. نعم. ثم الحمد لله حفظت 4 أجزاء. 4 أجزاء في هذا يعني كل شهر جزء. في شهر جزء. ثم تخرجت من السجن. نعم. وأخبرت لأبي الحمد لله في السجن حفظت 4 أجزاء. نعم. أوه جيد. أدل كمان. أدل مرة. ارجع مرة ثانية للسجن. كمله في السجن. نعم. حدثنا كيف بدأت بخدمة القرآن يا شيخنا؟ كيف كانت بدايتك؟ كيف أصبحت خادما للقرآن؟ أولا أنا أرى معجزة من القرآن خاصة بمسابقة مسألتي. نعم. لما أجلس وجلست مع القرآن الله سبحانه وتعالى فتح كل شيء. أستاذ يوسف منصور ما شاء الله دائما يشجع الطلاب والأساتذة، أولا دائما يرغبهم على الإيمان واليقين بالله سبحانه وتعالى، وأن القرآن هو سبب سعادتنا وعزنا وفلاحنا في الدنيا والآخرة. بقدر ما نتمسك بالقرآن قدر ما الله يعزك في الدنيا والآخرة. فهو بدأ بهذه أصلا، يعني لم يكن مدرس ولا أستاذ، فكان يذهب إلى المعاهد قريبة من بيته ويذهب إلى الأستاذ يقول له أستاذ ممكن أدرس بدلك لو يوم واحد فقط، حتى يغري الأستاذ يقول له أنا أعطيك مال. العادة المدرس يأخذ المال، ويقول للأستاذ أنا أعطيك مال، أعطيني فرصة ساعة وعلم كتاب الله سبحانه وتعالى. يفرح بتعليم كتاب الله لقول النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه. فدائما نرغب على حب تعلم القرآن. غالب الناس الآن الذين يشاهدون كلامي معك يعتقدون أننا نجلس في منتجع سياحي في أندونيسيا أو مكان ترفيهي في أندونيسيا. المكان الذي أجلس فيه مع الشيخ هو معهد قرآني، وفعلا هو منتجع قرآني. بدأ أستاذ يوسف ورجال المؤسسة هذا المعهد الذي نسميه معهد دار القرآن تحفيظ القرآن الكريم ب8 أشخاص من اليتامى حوالي المعهد ما شاء الله. ثم في الصباح يدخلون المدرسة وبعد ذلك يسكنون في المعهد. بدأ بتحفيظ 8 أشخاص ممن حوله، ثم زاد العدد تدريجيا حتى وصل إلى 3000 حافظ تبارك الرحمن. فعلا هذه هي بركة القرآن. شيخنا كيف بدأت بإنشاء هذا المكان؟ يعني ما شاء الله يعني خلال تقريبا 5 سنوات. 5 سنوات فقط الحمد لله، هذا ببركة القرآن. نعم. كيف حدثنا شيخ؟ يعني المكان صراحة مهول فظيع جميل روعة ما شاء الله. الحمد لله أنا أعلم قليلا من فضيلة الصلوات. نعم. من فضيلة الصلاة اللهم صل وسلم على إذا قالت لي أمي وأبي وأهلي كلهم من كبار السن. نعم. إذا تريد شيئا ابدأ بصلوات. نعم. صلوا على النبي ثم إن شاء الله
الحاجة مقصود. نعم. هذا المكان خاص بناه أستاذ يوسف منصور وجماعة دار القرآن يتبرع لمعهد ونبني معا لأن هذا المعهد ليس فقط لأستاذ يوسف منصور وليس لأحمد جميل، فإنما لأمة الإسلام للمسلمين في إندونيسيا وفي العالم إن شاء الله. شيخنا طيب كيف جمعتم الأموال لهذا للبناء؟ I do business تجارية. نعم. I do business and alhamdulillah from TV. نعم. في أول السنة الحمد لله I made contract with television 9 مليار rupiah. 9 مليار روبية 9 مليار من rupiah. التلفزيون؟ من التلفزيون. نعم. لا كله أنا هدية للقرآن. نعم. ثم الحمد لله Allah gave me good business نعم. in hotel transportation. أنت ما شاء الله تشتغل في البزنس. إيه الحمد لله. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. الحمد لله. يعني هذه كلها كانت من أموالك البنيان؟ أبا ولا في ناس متبرعين؟ لا موجود مشاركون. نعم. موجود مشاركون من كل أنحاء البلاد. نعم. في إندونيسيا. ما شاء الله. يعني أنتم عملتوا وقف. نعم. وقف مؤسسة وقفية تخدم هذا المشروع. فيها متبرعون. حتى يكون ريعها لبناء الدور القرآنية. نعم. حقيقة التقيت بكثير من المشايخ الفضلاء والإخوة في العرب وغير العرب، لكن كمثل الأستاذ يوسف منصور ما شاء الله ما رأيت من تواضعه وهمته العالية ما شاء الله. الحمد لله في الفروع. الله فرع من دار القرآن حوالي 3 آلاف بيوت. ما شاء الله. 3000 بيت تحفيظ. الله أكبر. في كل بيت تحفيظ 100 طالب. ما شاء الله. إذن 3100 3000 يا 300,000 students. ما شاء الله. والله يا شيخ يوسف أبهرتني فعلا، فكرة رائعة وذكية منك. تخيلوا معي يجلس مع شباب ويجلس مع ناس رجال أعمال في إندونيسيا يأخذ بيوتهم ليحفظ القرآن في بيوتهم. كل بيت يحفظ فيه 100 طالب. الشيخ يوسف منصور الآن يشرف على 3000 بيت في مختلف نواحي إندونيسيا. الآن الشيخ يوسف منصور بذكائه وطموحه لتحفيظ القرآن في بلد إندونيسيا، الآن هو يشرف لوحده على 300,000 طالب يحفظ القرآن. هنيالك يا شيخ يوسف. وكل المراكز نفس الشيء مع حد دار القرآن؟ لا بنفس المؤسس. نعم. بنفس المؤسس مختلف. مثلا موجود يوسف يريد أن يفتح بيت التحفيظ، أي بيته أن يكون بيت التحفيظ. نعم. لا باسمه هو. بيت التحفيظ يوسف تحت دار القرآن. الشيخ يوسف هو نجم إعلامي مشهور في إندونيسيا، عنده برنامج يومي يحفظ فيه القرآن على طريقة قليل دائم خير من كثير منقطع. اسم هذا البرنامج احفظ كل يوم آية. الحمد لله في سنة 2005 صنعت سيناترون، صنعت موفي. فيلم عملت فيلم. نعم. فيلم سينما تياتر اسمه كن فيكون. نعم. ليعلم الناس واحد آية في سورة ياسين. الله أكبر. أنت الذي عملت الفيلم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. ثم التلفزيون رأى أستاذ يمكن أن نصنع يوميا، لا في سينما ولكن في تلفاز. من البداية. نعم. من البداية من سورة النبأ. نعم. من جزء 30. الحمد لله. في التلفزيون. أستاذ يوسف ما شاء الله لي مواقف كثير معه. من أجمل المواقف
اللي ذكرتها، كنا مرة في حفل كبير جدا في مسجد كبير، وكان الذي يقوم بالتدريس أستاذ يوسف منصور بنفسه، وهو دائما يعترف أني لست صاحب القرآن، لم أتعلم القرآن، لم يدرس على يد شيخ، فقط بنفسه همة في داخله وصوته جميل جدا. قام مرة أمام مجمع كبير وبدأ يعلم الناس بالتلقين، يقرأ الآية ويرددونها خلفه، فكان يقرأ آخر آية في سورة النبأ: إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر، فكان يقول يوم ينظر، يخرج حرف الضاء خاطئا، يوم ينظر، والناس يرددونها خاطئا. أنا كنت جالس في هذا المجلس وبجواري أخي الشيخ علي جابر، فذكرت له، قلت له يا شيخ كيف نفعل؟ الكاميرات واللايف موجود، ما نستطيع الآن نقول خطأ وكذا. انتظرنا، بعد ما انتهى جاء جلس بجواري، قلت له أستاذ يعني أخبرتك دائما حرف الضاد أخرج طرف اللسان ضاء ليس الظاء، بدون الصوت ظاء فقط، هذا أخبره يعني حتى يحسن. مباشرة أراد أستاذ يوسف أن يقوم مباشرة، أدركت أنه الآن سيقوم ليبين للناس. قلت له أستاذ أين تذهب؟ قال له بينس. قلت لا، يعني غير مناسب، الآن أستاذ يوسف الشيخ الكبير معلم القرآن يخطئ. فغضب في تلك الساعة ونظر إليه قال هذا كلام الله، لا أحد أعلى من كلام الله سبحانه وتعالى. مباشرة أوقف البرنامج الذي كان متابع، أخذ المايك وقال لقد علمتكم خطأ، حرف الضاد خطأ. مباشرة التفت قال شيخ محمد، ناداني تعال، قال الآن بين لهم كيف مخرج الضاد وانطق الآية ويرددونها وراكم. وأفكر هذا القرآن لجميع الناس. نعم، لجميع الناس. أنا دعوت جميع سكان في القرية. نعم. لكن ما دعوت للحفظ القرآن. نعم. دعوتهم للطعام. نعم. للأكل. أي ادخلوا بيتي ادخلوا بيتي. نعم، للأكل. طعام. قبل الطعام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل نقول اسمعوا. نعم. ياسين ياسين ياسين. اقرأوا جميعهم ياسين ياسين ياسين. حفظتم؟ يا أستاذ واحد آية حفظنا. يلا واحد آية فقط. كل وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن يا شيخ. ما شاء الله. الله يحفظكم ما شاء الله شيخنا. أنا طبعا الشيخ أنا أريد أسمع مرة شيخ. أنا أريد أسمع. الشيخ طبعا مصاب بالإنفلونزا ومع هذا ما شاء الله تبارك الرحمن الصوت جميل ورائع. الله يحفظك يا شيخنا. القرآن for all. Al-Quran is not for student only. نعم. For all, everybody can memorize Quran. Everyone can memorize Quran. والله شيخنا حقيقة يعني أنا غالب الناس يقول يعني أنا مهندس، خلاص أنا مهندس مش شرط إني أنا أحفظ القرآن، أو إني أنا طبيب مش شرط إني أحفظ القرآن، أو الزوجة في البيت أو غيرها. الكل يستطيع أن يحفظ القرآن. أنا في red lamp in the street ولا
إن بجانبي سيارة أخرى. لما هو أستاذ يوسف هو فتح ويندو. أستاذ يوسف الحمد لله حفظت سورة الواقعة. أنا بشاري في القطار في المطار الحمد لله بإذن الله. وبقيت أحيانا ما شاء الله. اللهم صل وسلم بارك اللهم اجعلنا من الخادمين القرآن. آمين آمين. في الطائرة خرج بيلوت طيار نعم. خرج بيلوت من مكانه في سماء سميته يوسف منصور هنا. نعم. قال هو لبراموغار لسرفر سمع ان استاذ يوسف موجود في الطياره. ترى وجاء الي. الله. استاذ يوسف لو سمحتم اريد ان اقرا امامكم. هي بايلوت. الطيار. تريد تقرا ماذا؟ الحمد لله باذن الله انا الان احفظ الجزء 30. نعم. تفضل. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم عما يتساءلون. ليس تلميذ، ليس الأستاذ. هو طيار. ولكن يحفظ القرآن. اللهم صل على رسالة جميلة يا شيخ، والله رسالة جميلة يجب علينا أن نأخذ فيها. هذه الرسالة لا تقولين أنا زوجة في البيت لا أستطيع أن أحفظ، أنا لاعب كرة لا أستطيع أن أحفظ، أنا شاب ما أستطيع أن أحفظ. خادم في البيت. لا تقول أن القرآن يجب أن يكون شيخا يجب أن يحفظ القرآن. حتى كاميرامان. نعم. كاميرامان. يعني المخرجين المصورين كلهم يحفظون القرآن لازم، كلهم. لما بعد برنامج مسافر مع القرآن لازم الكل يحفظ. إن الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن، فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأزمان. إن الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن، فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأزمان، ما أسعد الحفاظ، ما أسعد الحفاظ، ما أسعد الحفاظ في الأزمان. عبير الروح حين يفوح وباب الخير لي مفتوح، فيه يبوح فيض الروح عريج العشق بين الدور. عبير الروح حين يفوح وباب الخير لي مفتوح، فيه يبوح فيض الروح عريج العشق بين الدور. نطوف برحلة القرآن دروب الخير والأوطان، وتسمو غاية الدنيا لكي نلقى رضا الرحمن. نطوف برحلة القرآن دروب الخير والأوطان، وتسمو غاية الدنيا لكي نلقى رضا الرحمن. يحلو السير سنايا النور بالتفكير على الأرواح بالتأثير، فيه الخير والبرهان. من القرآن للإنسان على الآفاق والأكوان، به نمضي مدى الأزمان لا نرجو سوى الرضوان. من القرآن للإنسان على الآفاق والأكوان، به نمضي مدى الأزمان لا نرجو سوى